وسام منير صبرا أبو فوجو. عمري 32 سنة. أول حاجة أنا عدد أفراد أسرتي بالنسبة لي أنا ولدين وبنتين، يعني عدد الأفراد ست أشخاص. بشتغل، كان معي أخوي بعيل كمان، أسرة الوالد اللي هي اللهم صل على محمد 4 أولاد وبنتين. مشروع عبارة عن حمام زراعي. كنت بزرع جنبه خيار، بندورة، شمام. بصرف على العيلتين. يعني كنت معدل اطلع لي مثلا بسلك ديون، كان علي ديون من وراء الحمام، وبسلك وبصرف، يعني بطلع لي متوسط 700 شيكل مع الوالد، وهذا بنمشي ايش موضوع كنا العيلتين. فمع القصف للحمام وقف وتعطل امور الحمام عندي، وعندي التزامات لانه لسه ما سلكتش كثير من ثمن الجنبه. علي ديون للادويه شغلات كثير والتزامات لقسط كمان الحمام. كانت الجنبه حساسه جدا، بدها اهتمام فوق الزاد، يعني بدها رش بشكل يعني يوم بعد يوم، بدها اهتمام لانه علينا مصاريف وامور. دي وضع البلد كان احيانا الجنبه بتطلع سوقها، احيانا بنزل السعر تاعها بحكم ايش وضع البلد. مره المعبر فاتح، مره مسكر، مره تصدروش هذا صدر هذه، فكنا بشكل يومي دائما بنيجي. فهاي تعطلت الامور هيك، بحيث انه اللي بطالب فيه بقول له انت هاي الحمام تعال شوف انقصف، بهدلت، قاعد بعيد صيانه دين عدين بحط. انا جيت ثاني يوم الصبح، جينا الصبح حاله، كان حتى ابن عمي اللي جاي، أنا ما كنت مقسم انا وياه الدور، لو رن علي بقول لي الحمام انقصف. فجيت، لما جيت ثاني يوم شفت خلص، يعني ما صارش، ماليش نفس لا اجع حمام ولا اجع غيره. وظلت الامور هيك لبعد ما خلصت الحرب. يعني بشوف حمام مسكر وفي ما شاء الله عليه تيجي تلاقي خراب، دمار يعني زي ما بيقولوا. يعني مسح، كانت امور سيئه على الاخر. انا بدي الحين بدي وقت، انا الحين الشهرين هذول زي زق، بزق في حالي زق هيك، يعني اللي انجي شهرين ثلاثه اللي اقدر اعيد ايش صيانة الحمام وارجع من تاني، يعني ازرع وادخل على حالي تاني. انا ما بقدرش اوقف، اكيد محتاج جهة، مش هقدر لحالي، وان قدرت هحط على حالي دين. يعني اذا كنت انا مثلا مخطط انه خلال سنة اسلك ديني كامل، الحين بدي يمكن 5 6 سنين. بالنسبة للإغاثة الإسلامية، يعني من قبل 3 سنين أنا ما كنتش قادر أقوم هذا الدفيئة، لأنه كانت بدها مبلغ عالي. فهم سهلوا علي أمور هذا وخلوها نظام قسط شهري. والله الوضع الحالي بشكل عام وضع صعب، وخاصة كمان أنا بعد يعني مصدر الدخل ما راح، الأمور صعبة. أنا خسرت بقدرها مجمل يعني من 5000 ل 7000 دولار مجمل الخسارة. فأنا بدي يعني بطلب إنه منحة بإعادة تأهيل الحمام ثاني من الإغاثة الإسلامية، عشان أقدر إيش أكمل ثاني وأعمل بقية الالتزامات اللي بتكون علي. بطالب منهم إنهم يعني يساعدوني في إعادة تأهيل الدفيئة اللي أقدر أمشي وأكمل الحياة. حلمنا أوفر لقمة عيش يعني لأهل البيت، لكن الأمور إن شاء الله مش هتوقف، هضل همشي وهكمل وهتمشي إن شاء الله.